أعوذ بالله من الشيطان الرجيم गर्म पानी करने का वह है जैसे कि بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما كان على النبي من حرج فيما الله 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 ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له يا رب سنة الله في الذين خلوا من قبل الله سبحان الله وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشونه يا رب الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله إن شاء الله وكفى بالله حسيبا يا الله جل جلاله بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا لا إله إلا الله وكفى بالله حسيبا شباش وكفى بالله حسيبا
सादा पानी पिला जग में ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما